بالنسبة لنا. نعم. ما يعني عمودنا الفقري ثقافيا وعقائديا هو ولاية الفقيه. محمد عبد الامين. انت بالخطا باصي هناك تدري ولا لا؟ جاتني خطا يصير على الكبرى على اساس قائد فرقه 12 اكو واحد اخر هم اسمه عبد الامير، فطلع اسم ذاك عبد الامير وهذا عبد الامير. محمد تميم وزير التربية السابق اللي أصبح وزير تربية من 2010 لحد 2014 حكومة المالكي الثاني، فلش 700 مدرسة بالمحافظات العراقية. يدخل يسبح 4 مرات باليوم، شنو بط يعني هذه؟ مليار شراء ثلج، يعني ارقام. انا كنت يعني تعرف الوزير اللي قبلي كان.